السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وفي احوال طيبه. اليوم غادي نوجد معكم كسكسو بالتفايه. فاول حاجه غادي نحتاج السميده. انا خديت هنايا نص كيلو ديال السميده متوسطه. عندي هنايا الدجاج على حسب افراد الاسره. عندي الجزر، انا نقيته وحيدت له هذاك القلب ديالو. عندي الحمص مفزك، البصله مشلضه، مطيشه وحده محكوكه. عندي التوابل اللي هي الخرقوم، الملحه، سكينجبير، البزار والبابريكا اولا التحميره. عندي المعدنوس، وفي الاخير ما نساوش زيت الزيتون. غادي نشعل على البرمه، من بعد غادي نوضع زيت الزيتون، البصله، الدجاج والتوابل كامله اللي عندي، المعدنوس. غادي نخلط مزيان وغادي نغطي على البرمه ونتسنى على الدجاج حتى يبدا كيتقلى. غندوز دابا للسميده، غادي نوضعها في قصريه، من بعد غنزيد عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت النباتيه. غادي نخلط مزيان باش هذاك الزيت يدخل في الحبيبات ديال السميده، ومن بعد غادي نخوي عليها الماء ديال الروبيني. غنحاول انني نغطي هذيك السميده كلها بالماء وغنتسنى عليها حتى تشرب هذاك الماء كله اللي عندي. غادي نرجع للبرمه من بعد ما تقلى الدجاج. فغادي نضيف دابا مطيشه والحمص، وغادي نحاول انني نضيف كذلك الكميه المناسبه اللي غادي يطيب فيها الدجاج والحمص. ولكن الماء يكون طايب مزيان، لانني انا طيبته عاد خويته على الدجاج. ودابا غادي ندوز باش غادي نشوف الكسكسو اولا السميده ديالتي. غادي نحلها مزيان، نحاول انني نحل هذوك الحبيبات كلهم. هانتوما كيف كتشوفوا بان داك الماء راه شرب كامل. غادي نوضعه في الكسكاس، ومن بعد غادي نرجعو فوق البرمه. غادي نتسنى عليه حتى تفور واحد 15 حتى ل 20 دقيقه، ومن بعد غادي نرجعو. هنا غادي ندوز باش غادي نعسل البصله. غادي نوضعها في كاسرونه، غنزيد عليها شويه ديال الزيت النباتيه وعويدات ديال القرفه، وغادي نزيد التوابل اللي هي سكينجبير، الخرقوم، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه، وغادي نخلطهم كاملين، نتسنى عليها حتى تشحر. من بعد غادي تولي بحال هذا الشكل. وغادي دابا نزيد عليها شويه ديال القرفه، وهنا انا زدت العسل. نتوما تقدروا ديروا السكر الا ما عندكمش العسل، وطريف ديال الزبده. غادي نخلط عليهم مزيان وغادي نتسنى حتى تعسل هذيك البصله على خاطرها. غادي نرجع دابا للسميده من بعد ما فارت التفويره الاولى. غادي نحاول نحلها بحال هكذايا بشي معلقه ديال العود، لانها كتكون سخونه بزاف. ومن بعد غادي ناخذ واحد الكويس ديال الماء ديال الروبيني وغادي نضيفو هكذا على السميده. غادي نحرك مزيان ونحاول ان هذيك الحبيبات ديال السميده يكونوا يعني تحلوا، ما يكونوش مجموعين. من بعد غادي نرجعها للكسكاس وغادي نرجعو فوق البرمه حتى تفور التفويره الثانيه. في هذه الاثناء غادي تكون البصله ديالتنا فتعسلات كيف كتشوفوا معايا، فكيكون فيها واحد النكهه ديال القرفه يا سلام. فغادي نحاول انني نطفي عليها وغادي نحتفظ بها جانبا حتى غنبغي نقدم الطبق ديالي. هنا غادي نحيد التفويره الثانيه، وكذلك غادي ندوز باش غادي نحيد هذاك الدجاج لانه كيكون طيب ولا خليناه اكثر غادي يبدا كيتفرتت، فلذلك انا وضعته في واحد الطبيصيل وغادي نحتفظ به جانبا. وغادي ندوز باش غادي نضيف الجزر على المرق ديالي وغادي نغطي عليه البرمه، وغادي ندوزو باش غادي نشوفوا السميده. وهنا غادي ندوز باش غادي نحل السميده كذلك بواحد الملعقه خشبيه، وغادي نحاول عاوتاني نرجعها في الكسكاس باش تفور مع هذاك الخيزو اولا الجزر. وهنا غادي تكون هذه هي اخر تفويره غادي ندير، وغادي ندوز دابا ان شاء الله باش غادي نشوفوا الطبق النهائي. هنا غادي ناخذ الصحن اولا الطبسيل اللي غادي نقدم فيه الطبق ديالي. فغادي نوضع الكميه المناسبه ديال السميده لكل شخص، وغادي نزيد عليه دابا الدجاج اللي غادي نكون سخنته كذلك في المرق ديال الكسكسو ديالي. غادي نستف هكذا الخيزو في الجناب، ومن بعد غادي نضيف المرق والحمص
وغادي نضيف كذلك البصلة اللي عسلت من الفوق. وهنا غادي يكون هذا هو الطبق النهائي. فنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وحتى نتوما تجربوا، فصراحه كيجي لذيذ وما كياخذش الوقت بزاف. فما بقى لي الا نقول لكم شكرا لتفاعلكم معايا، وان شاء الله ما تنسونيش بابوني لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه جديده. خليتكم على خير، بسلام عليكم.